وتيره باش المغربي ما يبقاش يتشرى ب 100 درهم ولا 200 درهم بعضين. مال هادو؟ لا ماشي انتوما، مالكم انتوما؟ تفضل السيد الوزير. اطلب من السيد المستشار المحترم. اودي المواطن عارفنا، اودي ما تهمنا حد. مالك انت؟ السيد المستشار المحترم، ايوا شي حاجه اعطي الفرصه. لا شي حاجه. السيد الوزير، الكلمه عند السيد الوزير. السيد الوزير، والله ما فهمت والو. السيد الوزير، طردقات لهاد الجهه. الله يخليكم، يا اما سنلتزم، نحن لسنا في سوق، الله يخليكم، احنا ماشي في سوق، يا اما نلتزم يا اما نرفع الجلسه.